يلا بكره بجيب لك تاج يا ريت. بطرقك فيه للتاج انت والله والتاج. صار من وين explode جايبه؟ من التاج. 1 دولار؟ كيف؟ من 1 دولار؟ بس هي لا. شو عملت فيك؟ ب1 قالت لك دينار. عطيه اف قوية، بس شو بدك اللي عملته قوية الحركة. شو شو هي حسيت الحركه؟ بس قالت لك عطيه لنيفين بتستاهلوا اكثر؟ لا نيفين كانت تستاهل شيء اكثر من هيك. اكثر من التاج؟ اكيد. واعطيت نيفين اعطيتها يعني كثير اشياء حلوه نيفين. شو عطيتها؟ حب وحنان؟ اعطيتها حب وحنان واخوه وكل شيء ورعب. يعني كنا رعب انا ونيفين في الفيلا لكل الموجودين. رعب؟ رعب والله من كنا مثل اي الملك ناحية؟ والملكه والله. انا ونيفين يعني علاقتنا كانت علاقه قوه يعني تختلف معاملاتي من بنت لبنت والله. بس دقيقة، هلا أنا بدي أعرف شغلة. هلا نيفين ودعاء مش كانوا صحبة؟ نيفين كانت بتدافع كثير على دعاء، كانت كثير مش كانوا كثير رفقة مع بعض؟ طب كيف نيفين راحت معك وهي كانت يعني كيف هيك؟ ما بعرف. لا نيفين غريبة عشان هالفيلا. نيفين كانت عارفه ما في حب بيني وبين دعاء، ما كنت في علاقه انا ودعاء، كنا بس ما بنتعارف. كنتوا بعلاقة. ما كنا بعلاقه، انا دخلت بس علاقه واحده. مين؟ كنت مع أميمة التونسية. دقيقة خليني أشوف، اكتب الشغلة. ما بعرف، بدي أشوف مين أميمة، أي وحدة. ما شفتي حركة التاج مع أميمة؟ إيه شفت مبلا مع دعاء ونيفين. أنا دقيقة. لا دعاء ما أعطيتها التاج قدام الكاميرا لا. أنا ما شفت وقت أعطيتها التاج، أنا شفت وقتها هي عطتك. دعاء بهدلتني عشان التاج. ها أميمة حرام، بحس كتير بيكرهوا لأميمة. هيدي هاي هديك أميمة. عملت لي فولو. بحسها كتير البنت عندها كره. ليه؟ حرام. هي ما بعرفها كتير، ماني شايفت لها كتير قصص، مش مذكرتها كتير. انت كنت مع أميمة. هاي كنت مع أميمة. خلينا نكتب فارس وأميمة. ودعاء. خليني اشوف، لا بدي اكتب دعاء، بدي اشوف شو الوضع انت وياه كنتوا. لا حقيقي. مش عشان النهاية بتعرفوها كلكم على فكرة. ترى بتسلم عليك هي. شو هذا كمان مكان كلامي على دعاء، مفكروا على دعاء والله مكان على. يي حاطيني انا كمان. وهيدا شو هيدا ماشي ولا اطلع ايدها؟ لا كنا رايحين عند الزيتونة حتى نتعارف. كنت رايحين عند إذا عم تلعب لها بشعرها وتعمل لها هيك. اي عيب انك تلعب لها بشعرها. كنت عم زبط لها شعرها، مو عم بلعب لها بشعرها. بس تحكي لهم عن الحلقه بهدلوني بعمل شعراتي. يلا انتبه، انا ما بتهدى يعني بس عشان انفر ولا محكوم من عين. بس ما كنا في علاقة ولا ما كنا في علاقة يا ريم. احنا كنا اصدقاء. اي انسان بقلل الاحترام. يلا باي. وهون بتركض وراها. هي عشان كانت زعلانة وكنت بدي ارجعها. والله مشكلة الواحد لما يكون بزنكة بيدي كثير غلط والله. مش هو اي انسان بقلل الاحترام. يلا باي. يلا يا ريم يلا. اجلدينا يا ريم، ادينا شوية جلد، شو رايك؟ لا مو هيك هيك مش طبيعية يا ريم. انا حبك مناني غني واصبر عالدنيا واتحمل. وانت شو وضعك مع الحب ريم؟ انا ما في ليك اللي عندي عم بيقولوا لي كفوا شكلهم بحبوها لدعاء. اي صح، هم بيحبوها بيكرهوني انا مش عارف ليش، بس يلا عادي. هيك هول كلهم بنات، نحن البنت لازم توقف مع البنت. ايه لازم صح. انا كمان شاب وبوقف مع البنت والله، يعني معاكم انا كمان، يعني مو كبنت كشاب اكيد، يعني احنا الشباب الرجاله لازم نوقف لازم نوقف معاكم كمان البنات، عارفين.
هذا المعنى. بس والله ما هنت ولا حدا، ولا قلت من قيمه ولا حدا والله. يلا خير ان شاء الله. يلا معلش ما تزعل، غيرها بغيرها. شو يعني غيرها بغيرها؟ يعني ما تزعل، اتس اوكي. بالنهاية ربنا شايف كل شيء، والله بيبعت لكل شخص نياته. يعني الله يعني مثلا شوف ما شاء الله هلا دعاء وين شو عم تعمل، يعني ربنا ما بيترك حدا. اكيد اكيد. رين حبيت الكلمة، الله يعطي كل انسان على قد نياته. اكيد. هيك ولا لا؟ صح. امين يا رب. يلا. الله يعطي كل انسان على قد نياته. اكيد اكيد. يلا انتبه على حالك. اوكي فارس، بنشوفك موفق. يلا سي يو، باي باي. يا والله كثير طيوبة رين. ادينا سيف. وين سيف؟ كثير طيوبة رين. هلا يا فارس خيي فارس. شو بك معصب؟ قال هيدا شكل واحد معصب خيي. لا رين والله رين بدلت الاجواء والله كثير طيبه. بدلت لك اجود. اوكي الحلوه. على فكره مره طلعت انا ورين كانت يا معلم وشها معصب ومضايق وزعلانه. قلت لها شو بك زعلانه يا رين؟ قال ما اجاني اسد اليوم. حب اجواء يا رين والله. بس شو رايك في اخر الاجواء، في اخر الاوضاع، في اخر قصدك شيء خاصه فيك يعني؟ صلحك مع أميمة؟ اكيد صلحي مع أميمة، هذا كل شيء تمام الحمد لله. صالحنا والله يوفقها أميمة والله. انت عم تسالني عن هالنقطه ولا في نقط ثانيه؟ لا على النقطه الثانيه، على هذاك الوسخ على اي انسان بيحكي معه. انا صراحه شفت الفيديو اللي عملته. شو حكى على يا سيف انا حكيت هذا واحد حمار يا اخي، جبان مش طبيعي. تعرف حتى انه يطلع لايف ويحكي هذا الشيء قدام كل الناس ما بيطلع. هو بيروح لجروب فانزات صغير بيكون ويبلش يحكي على اعراض الناس وعلى اهل الناس، مثل ما سوى معك انت كمان نفس الشيء. والله غريب عجيب. لا وانتبه يا سيف، انا ما راح طلبته يا سيف على فكره. مش هو كان حاكي اذا انت رجال تعال حكيت على لايفه وبخصمك نصفين. يلا خبرته تعال يلا نروح تركيا ونتقابل هنيك، لا بلدي ولا بلدك، تعال نتقابل هنيك. بلع لسانه الجمعه حكيت عن الموضوع ادم. بس يا سيف والله راح جيبه سواء قبل او ما قبل، والله راح جيبه يا سيف. ولسانه الوسخ اللي جاب فيه سيره اهلي راح يتقص. حقك. احنا عنا هون يا اخي ما في مزح يعني. ليك غلط على اهل، غلط على اهل سامي كمان على فكره. عندي فويس يعني عندي فويس. ايه غلط على اهل سامي كمان، غلط على اهلي. انسان معفن. هيدا حيفوت على الحيط، هيدا بفوت فاب بالحيط هلا. هيدا في فويس مسجل وسمعته بوذوني والله. نفس الحكي اللي حكى علي حكى على اهل سامي كمان الوسخ. والله راح جيب يعني طار اخي سامي وطارق وطاري وراح جيبه. هو جبان بيلعب بدور البطل بس يعني على شويه الاطفال تبعه. سامي بيعرف. سامي بيعرف سامي ما كان. يا ويلي اذا بيعرف سامي. خلص عرف سامي. هلا عرف سامي خلص. مش الحال. بس والله مش الحال. والله لو يكون في بطن سمكه راح جيبه. هو اكبر جبان. ما وافق لما طلبوا ادم وما وافق لما طلبته انا. بيبلع لسانه لما يصير الموضوع واقع. هو بيعرف يكون بطل بس على المواقع، بس في الواقع بيبلع لسانه. تعرف مين بيقبل يروح اذا طلبه؟ مين؟ اذا شي بنت من المشتركين عندكم عادي بيقدر لك. او هذوك اشبه الرجال. بنت او اشبه الرجال يا سيدي. هو بيحب او مثلا اذا الفسفوس صاحبه بيجي بتلاقوا وياه عادي. والله يا سيف ما راح مرق له على خير. لسانه الوسخ اللي جاب فيه طار اهلي ما راح يمرق له على خير. وقال شو تعرف شو عم يسووا هلا؟ يعني في اجتماع كبير على فانزات مريضه حتى يشوهوا صورتي. انا نزلت قصف لإله لما حكاني يلا تعال اسال الحجه. لما قلت له صرتوا رجال ولا لسه؟ قال لي اسال الحجه. انت عارف شو قصده كان فاهم؟ انا سمعت الفيديو بلا توت. اوكي يعني انا شو سويت؟ جبت الحاجه وسالتها، خبرتني انه هذا الانسان مستحيل يكون رجال حتى في المستقبل. تمام؟ سمعته كمان للفيديو. اوكي تمام. هلا شو عم بيحكوا؟ عيب فارس كيف بيجيب يعني امه وتعمل هيك؟ يا عم هذاك غلط على اهلي. عم بيحكي علي بالسوق كيف بدي يعني انا فاهم كيف؟ هو جاء يعني اذا لحظه شوي سوري اسمح لي اسمحوا لي
اذا هو عم يحكي او الخنافس تاعوله عم يحكي انه كيف بيجيب امه بيخليها تحكي، ولا هيداك جاب امه على البرنامج، شو مش طبيعي. شو والله حلال عليه، حلال عليه يسمع كلام امه. فارس مش حلال؟ لا تحكي هيك يا سيف، خليني احكي لك شيء ثاني كمان صار امبارح. كنت قاعد اخي، كنت قاعد في التخت، اجتني رساله من عند بنت عراقيه، كل الاحترام لإلها، تمام؟ وجدان الحب، شكرا. كامل احتراماتي جد لاهل العراق، والله ولا مره جبت يعني ولا مره غلطت على اي انسان، بالاخص البنات. والله انا انسان ما بحب اغلط على البنات يا سيف، اقسم بالله. انا دائما عاملين لي صوره انه انا بشوه البنات وانا بحكي في شرف البنات، بس والله يا سيف انا يا اخي والله ما بحب احكي على البنات اصلا. انا انسان هيك، عم بيعطوني هذه الصوره لإلي، عم يعملوا هذا التشويه لإلي هالفتره كل يوم. فارس طبعا في الشرف، فارس يا اخي ما انا وانا مش عم بحكي اصلا، ان كل الوقت واخذيني يا اخي وعم بياخذوا فيني في اهلي، ومش عم بحكي كمان يا اخي. وجدان الحب. ليك خليني اقول لك شغله بس فارس. احكي خذ راحتك، خذ راحتك. قال شو؟ بعثت لي بنت يعني من العراق، قالت لي انت كيف تغلط على البنات العراق؟ شو قلت لها؟ قالت لي انت غلطت على بنات العراق. انا غلطت على بنات امتى؟ فين؟ كيف؟ قالت لي انت طلعت عم جيب لي. قلت لها جيب لي الفيديو اللي غلطت فيه. ما جابت لي فيديو، قالت هم عم بيحكوا هلا كل العراقيين عم انك غلطت على بنات. امتى قلت لها؟ فاهم؟ لما رسلت لها الفيديو تاع هذاك الوسخ عم بيحكي على اهلي، قلت لها اوكي هذا الوسخ تبعكم عم بيحكي على اهلي وعلى امي، هاد بنات تونسيات، فاهم؟ وحكى على اهل سامي اللي هم بنات سعوديات، ليش ما تتكلموا كمان؟ قالت لي على صح. وكمان نزلت البنت ستوري انه عيب ندخل الاهالي في مواضيع مثل هيك، وما بيصير لا من فارس ولا من علي. اوكي فيش شيء عيب في هذا الشيء. يا اخي لحظه شوي، انت امتى غلطت على بنت من العراق؟ ما غلطت يا اخي، انا كل يوم بصحى على اشاعه، ما بفهم. انا كل يوم بصحى على شيء جديد يا اخي، غريبه. ما هن بيعملوا هيك، تعرف ليش يا فارس؟ مشان يلهوك، عشان عارفين البصل سقط يا اخي. سقط البصل. انا كل الفانزات المريضه التقت مع بعض حتى تشواني يا سيف. كل يوم عم بيحرفوا علي اشياء. خليني اكمل لك الموضوع. انا والله ما برضاها لا على بنات العراق ولا على بنات السعوديه ولا على اي بنت عربيه، والله ومستحيل، فاهم؟ والله يا اخي. المهم شو صار؟ البنت مسكينه نزلت فيديو قالت عيب يعني انه فارس وعلي يحكوا في اهالي بعض، وعيب انه علي حكى على بنات تونس، يعني هو لما سب امي واختي، فاهم علي؟ في شيء عيب في هذا الكلام؟ هو لقال لك شغله في عيب في كلام البنت؟ ما في ولا شيء عيب، صح ولا لا؟ اوكي، وسيرته عندي كمان، اوكي، بالرغم انه قالت علي يعني عيب، وانا ما جبت اهل ولا حدا. بس انت بدي اسالك، انت امتى جبت سيره اهله؟ ما جبت سيره ولا حدا، اقسم بالله والله ما جبت سيره ولا حدا. مستحيل جيب سيره الاهل يا اخي، يعني انا اذا عندي مشكله مع انسان بجيب سيرته هو، مستحيل دخل الاهل، عشان هي مواصفات مو رجال انه يجيبوا الانسان سيره الاهل. يا سيف انت عارف هذا الشيء، بتعرف انت لما رجل ورجل بيتخانقوا مستحيل. اكيد كلنا ما بنجيب سيره الاهل، شو بك يا زلمه؟ ولا انت بتطلع اصلا، تطلع على نسل الرجوله انت اصلا يا اخي. نسوانه ما يجيبوا سيره الاهل لما يتخاصموا. انا جاب سيره اهلي، والدتك ما خصها. انا ثاني يوم قلت له والدتك ما خصها، كل الاحترام لها، ونقطه انتهى. يا سيف هو اصلا مش قادر يكون حتى مره، يعني المره ما تجيب سيره الاهل لما تتعارك مع مره يا سيف يا اخي، فاهم؟ هذا انسان حقير، جرد وجبان، يعني بيطلع لك انا علي جبار، انت على الجبان، انت ما اكثر من هيك، جبن ما فيه، فاهم؟ شو صار بعدين؟ البنت مسكينه شو صار عليها لما حكت هيك؟ راحوا عندها وبلشوا يسبوا فيها وفي اهلها وفي ابوها، وابوها متوفي مسكينه، الله يرحم ابوها، كلنا نترحم على ابوها البنت العراقيه. والله عيب، اقسم بالله. شوف الرسائل اذا بدك بوريك الرسائل، بس دقيقه. والله مسكينه البنت، يعني كانت بتبكي، يعني قالت لي فارس انا حذفت هذا الشيء، هذا الستوري، عشان كانوا عم يسبوا في اهلي، وهم انا كانوا طعنين في شرف انه انا بغلط على بنات بلدي. ليش عم تسووا هيك في بنات بلد؟ عيب. بس هو اكيد مو كلهم، هذول فيها قليله، هذا ما يمثلوا العراق ناس مثل هيك. والله عيب. الله يرحم ابوها والله يرحم كل اب متوفي، كل ام متوفيه، الله يفضلكم اهلكم. عيب انكم تجيبوا سيره الاهالي يا ناس، لا تكونوا ابطال بس على المواقع. هذا بس موقع يشفيكم يا اخي، مهما يكبر المشكله ما بيجيب سيره الاهل. هذه بنت ابوها متوفي، والله عيب يا اخي. اخي احنا
مو حرمه الميت هذا، عيب يا عم والله عيب. ليك تقول لك شغله يا فارس، اول شيء في بنات عراقيات وكلهم تقريبا ضد الشيء اللي عم يعملوا هذا البصل، وانا عم شوفهم كثير بالجاستات وفي اكيد في رجال، هو مش شباب، هو رجال، هو رجال اللي بيطلعوا بيحكوا هيك، هو رجال، هو رجال العراق. بلد العراق شو يا سيف؟ بلد أيوة. الابطال وبلد الرجال من اول الدنيا. أيوة. من انا صغير بعرفها، العراق بلد الرجال وبلد الابطال. هذا الوسخ ما بيمثل العراق يا اكيد. هذا أكيد. انسان بيغلط على هذه أكيد. الناس، هذا انسان عم بيلعب في بلد الناس، هذا ما بيمثلكم. شغله تانية اللي بدي اقول لك اياها فارس، انت بالنسبه لك يعني اذا واحد انغلط بامه بدكم اياه، واحد غلط بامه باخته بدكم اياه ما يعصب؟ انا مش عم بعصب، بس انا رح جيبه حتى لو كان في بطن سمكه يا سيف. هي الاشياء بتطيح عليها ارواح في تونس هون، تمام؟ هو بده؟ طب ما هو ليه هيدي هو بده وهيدي التاني ما هو بده؟ طب ما هو بده كمان فارس يشوفه هو اياه، مش هو عم يتهمه للزلمه انه من ورا الشاشات. قال له تعال، ما قال له تعال اوكي يا خيي ماشي تعال. والله هو مسوي كثير حركات، انا لو حتى احكيهم حتى بالمزح يعني عيب علي، انا عشان ما بجيب سيره الاهالي ما بحكي. هذه مش من صفات الرجوله، تربيتي واخلاقي، انا اهلي مربيني، فاهمين؟ انا متربي، انا انسان ما بجيب سيره الاهل. بس والله لو بدي اطلع لو بدي انزل لهذا المستوى يعني والله بمسح فيه الارض، فاهمين؟ بس انا انسان مربي والحمد لله. اذا هو انسان مو مربي انا راح ربيه، ومهما طال الزمن والله راح جيبه يا سيف، ولسانه الوسخ اللي يذكر فيه اهلي وآل سامي وآلك والله راح قصه وراح تشوف يا سيف. حقك هي حقك، ما حدا